من قبل سنة منفصلين وبعدين انفصلت شرعا. تمام. ما القادم؟ ما القادم؟ والله القادم احنا يعني نأمل من القانون العراقي أن ينصفنا والأدلة اللي دا نقدمها أنه والقانون ياخذ مجرى ولا بد أن الحق أن ينتصر مثل ما يقولون. سيدة شذا، لو طلعت الآن همسة من السجن أو من المعتقل، معتقل لو سجن؟ لا، سجن. سجن، شنو تنصحين همسة؟ أني نصحتها الآن. وما زلت كنت أنصحها. أولا الطيبة الزايدة والثقة بالعالم تخففها، لأنه هي سبب الطيبة والتصدق بالناس هو اللي وصلها لهالحالة. ونصحتها انه خلاص بعد لا تدافعين عن احد وتطلعين بال social media تحكين، انت بالاخير راح تكونين الملامه، راح تكونين انت المذنبه بالاخير، وابتعدي شويه عن.